وحنت عارفه عزيز عليكم الوصفات السهلة والسريعه والاقتصاديه، وخصوصا في رمضان. جبت لكم هاد les crêpes اللي كيجيو رائعين بزاف، كنتمنى ان شاء الله تجربوهم ويعجبوكم وتردوا عليا الخبار. غادي ناخذ bol غندير فيه جوج ديال البيضات، واحد 200 ملل ديال الحليب بارد، 150 ملل ديال الزيت نباتي، وغادي نخلط مزيان هاد المقادير. من بعد غنزيد ليهم واحد معلقه كبيرة ديال السكر، معلقه صغيرة ديال الملح، شوية ديال الشبت اللي كيبقى اختياري، واحد معلقه كبيرة ديال الجبن كريمي، وواحد 50 غرام ديال جبن موتزاريلا. صافي غنزيد واحد 100 غرام ديال السبانخ وواحد 250 غرام ديال الطحين. صافي غادي نجمع هذا الخليط ديالي مزيان بهذا الشكل. غناخذ مقيله تكون باردة ندهنها بشوية الزيت، وغندير واحد الكمية من الخليط اللي وجدت ونخليه يطيب. ملي طيب ليا من التحت غادي ندهنو من الفوق شوية الزيت اولا الزبدة، ونقلبو ونخليه يطيب على عافية تكون مهيله بزاف حتى كيتحمر ليا من الجهتين ومن الداخل. جربوه راه كيجي زوين.